أهلا يا شباب، النهاردة هنلعب لعبة جميلة جدا، وهي لعبة يعني معرفش اسمها ايه بجد، بس أنا جربتها مرة واحدة بس عشان كنت بشوف إمكانياتها. اشتري ده 50. بص اللعبة دي بتنزل كده قوم عامل كده، ولازم توصل لهناك. لو وصلت لهناك هيديك يعني فلوس كتير. ولقيت اداني 1000 حاجة، فانا هروح اشتري. شوف ده، اتفرج على فيديو ماشي. الوقت انا اشتريت ده او جبته. واو، ده انا طورته بشكل رهيب. انا اكيد نوصل لهناك. اشتريت الاتوبيس. يا لهوي، وات ده وصل لأبعد مسافة، يعني مسافة بعيدة. كان لسه سنة. أنا لازم اشتري يعني كمان بوستاية هتظبط معانا الموضوع. ايه ده؟ حاضر ماشي. وردي، يلا 1 2 3، يا رب تظبط معانا. وات هتظبط. لا يا شباب. مم. مم. نجرب تاني، نجرب. واو يا امشي كمان شوية، امشي كمان شوية. نو أوه. كانت لو حتى هقدر اجيب البوست. واو يا نهار اسود، طورت المحركات، طورت كل. المفروض بقى هتوصل يعني مليون في المية هتوصل. متقوليش ان السرعة دي كلها وصلت صح؟ لا والله حرام، المفروض تكون وصلت. يوم ما تنزلش يا لهوي. ما جبتهاش برضه. طب نعمل ايه؟ نشتري بوتس تاني. اللعبة دي يعني مش منتشرة في الإعلانات كتير، اللي هي اللعبة دي. الانطلاق الكبير. يلا ما تمشي كمان. لو اجيب تخطي فيس الاتوبيس دي اخر حاجة. طب نتفرج على فيديو ونجرب. يا لهوي، بتاعت التوتر دي. يا لهوي.
ده نازل بظهره ولا بوشه؟ ده بيشيل. ده البتاع الشايل. لسه بقول بيشيل. بتاع شالت تاوتو نديله بس. اوه اعلان. الاعلان اللي هي اللعبة. لو حابين برضو اعمل اللعبة دي اكتبولي تحت في التعليقات، سيبها لكم مفتوحة. يس كونت. ولازم ننزل. ماشي ننزلها. هو مش مفيش الا كده. ننزلها نرجع للعبة تاني. هنخرجنا تاني. فتح. وصلت. يس بس ما وصلتش برضو للآخر. بدي وقتي دنا الأفلام وقلب موست رهيب. ده مكان جديد تقريبا. ده مكان جديد. ايوه مكان جديد. لا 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 كده كتير كده كتير. بس مباحي يا نهاري. جبتها. يس يس اخيرا. ميه ميه بسرعة. ميه. اخيرا. اللعبة دي يعني بترفع الضغط. والله. وانا اجيبها ازاي ان شاء الله. اجيبها ازاي؟ والله اجيبها ازاي؟ يا بتوع الاغاني انتم. 4000 بقى. ايه ده؟ ايه ده؟ اللعبة دي عندي لو عايزين اعملها برضو. عن كده. السعيولي. انا طبعا اللي هيسألني انت اشتريت اللعبة قصدي يعني نزلتها ولا لا. لا انا ما نزلتهاش. حلوة. 5000 قلناهم. كنت متحمس للبوست اللي بعده. أطول بوست في العالم ده ولا إيه؟
لسه ده انا لسه كده يعني بسخن. اهو ماشي. للأسف قال لي ما ينفعش. وات كده هنقول استمرار خدنا يعني. لا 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 كده بتهزروا والله. في بوست كده انا كده يعني بقى هوصل. لا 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 بوست خطير جدا والله. انا كنت هوصل والله يعني ما فاضلش ممكن اجيب يعني كمان شوية بوست. الحمد لله جبتهم. بوست رهيب يا لهوي. بوظت البوست خالص خالص. مش ينفع اسمه بوست ده، اسمه طيران. للعبة دي المصباح يعني. بس انا مش في وقت لعب احنا الوقت. يلا ما انت اللي ما لما زودت البوست وفعلا ما عادش الا سنتيات ونجيبها. باين ده الأولاني ولا ده متطور؟ لا أعتقد ده مش متطور. يعني ده الأولاني هو بيعيد من الأول ولا هو خرف. طبعا دي كلمة مصرية يعني مش أوروبية ولا حاجة. الحمد لله اشتريتها. خلاص كده وصلنا يا لسه مصلناش. تخط يا معلم.
يا لهوي حلو. القطر مش احنا فعلا لو طلعنا كمان شوية هنوصل. ايه ده؟ نفس الاعلان. احنا طبعا عرفنا وبقينا اساتذة فيها ودرسناها. ايش عيب عليك يا زعيم. نو نو نو. لهوي. وبس هنقف لحد هنا، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وزر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وبحبكم يا احلى فانز في الدنيا، ويلا سلام.